أول ما دخلوا أوضتهم جاسر قعد على السرير وقال لليلى: تعالي يا ليلى، تعالي اقعدي هنا جنبي، عاوز أتكلم معاكي. ليلى: حاضر يا أبيه. جاسر: يا دي النيلة، أبيه إيه بس؟ أنا جوزك وانت دلوقتي زوجتي، ملكيش دعوة بأختي بتناديني بإيه. أنا اسمي جاسر. ماشي يا ليلى، حاضر يا جاسر. المهم تعالي هنا جنبي على السرير. ليلى: بص أنا عارفة إن المفروض إني أنام جنبك على السرير. جاسر: طب كويس، وفرتش عليا كلام كتير. ومين فاهمك كده؟ والدتك. صحيح، انت والدتك متوفية، يبقى مفيش غير والدك صح؟ ليلى: لأ، واحدة صاحبتي هي اللي قالت لي لما عرفت إني هتجوز. جاسر: هو انت وصاحبتك بتتكلموا في الكلام ده؟ طيب وقالت ليكي ايه تاني؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وليلى قامت من الكوشة، انتهزت فرصة إن جاسر قام لأنه كان مأيد حريتها وحركتها. قامت تلعب مع الأطفال اللي بيلعبوا. قام والدها وأخدها من إيدها وقعدها في الكوشة تاني. رجع جاسر وقعد جنبها، وجات والدته وقالت له: عجبك فضايح دي؟ في حد يتجوز عيلة تلعب مع العيال ليلة فرحها؟ شايف بهدلة فستانها ازاي؟ جاسر: يا ماما انت كمان هتقولي لي عيلة؟ ما انت عارفة اللي فيها، وكله على ايدك. خلي الليلة دي تعدي على خير، يا ريتني ما عملت فرح ولا نيلة. أمه: وكمان ما كنتش عايز تعمل فرح؟ ده انت الولد الوحيد، أول فرحتي. حفل الزفاف، ودخل للأوضة هو وليلى، وقال لليلى: تعالي يا ليلى اقعدي هنا جنبي، عاوز أتكلم معاكي. حاضر يا أبيه. جاسر: يا دي النيلة، أبيه إيه بس يا بنتي؟ أنا جوزك وانت دلوقتي زوجتي، ملكيش دعوة بأختي بتناديني بإيه. أنا اسمي جاسر. جاسر يا ليلى. حاضر يا. المهم تعالي اقعدي هنا جنبي على السرير. ليلى: بص أنا عارفة إن المفروض إني أنام جنبك على السرير. جاسر: طب كويس، وفرتش عليا كلام كتير. ومين بقى فاهمك؟ والدتك. صحيح، نسيت إن والدتك متوفية، يبقى مفيش غير والدك. لا، والدي ما قاليش حاجة، دي واحدة صاحبتي هي اللي قالت لي لما عرفت إني هتجوز. هو أنت وصاحبتك بتتكلموا في الكلام ده؟ طب وقالت لك إيه تاني؟ ليلى: قالت لي كده بس أنا عاوزة أقول لك، أنا ما بحبش أنام جنب حد غير بابا. أنا هسيب لك السرير أنت تنام عليه براحتك، وأنا هنام على الأرض. جاسر: إيه؟ تنامي على الأرض؟ لا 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 لا، تعالي اقعدي هنا عشان عاوز أتكلم معاكي كلمتين. ليلى لفت وقعدت على السرير من الجهة التانية وقالت له: نعم. جاسر: بصي أنا دلوقتي زوجك، وفي حاجات بتبقى بين الزوج والزوجة. ليلى: عارفة، بابا قال لي. جاسر: بجد عارفة؟ طب قولي. ليلى: الزوج بيجيب كل حاجة لزوجته. وبص بقى، أنا بحب الشوكولاتة قوي والعسلية، وعاوزة عروسة، بس تكون عروسة كبيرة وبتقول بابا وماما، مش عاوزة عروسة صغيرة، أنا خلاص كبرت. ماشي؟ جاسر: وعارفة إيه تاني يا ليلى؟ قولي، ما أنا اللي جبت ده كله لنفسي وأستاهل أكتر من كده. ليلى: وأنا بقى عليا إني أروق الشقة وأغسل الغسيل وأطبخ. جاسر: وانت يا ليلى بتعرفي تعملي كل ده؟ ليلى: بابا علمني من بعد وفاة ماما، كان هو اللي بيعلمني كل حاجة، وأنا كنت بساعده واتعلمت منه. جاسر: طب كويس، وإيه تاني؟ ليلى: بس كده، هو في حاجة تانية أنا معرفهاش؟ جاسر: أيوة طبعا، إنهم يخلفوا ويجيبوا أطفال، صح ولا لأ؟ ليلى: أيوة صح، بس نجيبهم إزاي ومنين؟ جاسر: إيه رأيك أعرفك نجيبهم إزاي؟ ليلى: موافقة. جاسر قام وبدأ يقلع هدومه، وليلى قاعدة ما بتعملش حاجة. جاسر قال لها: قومي اقلعي الفستان ده والبسي أي حاجة من الدولاب عشان تنامي بيها. ليلى: لا، أنا اتكسف أقلع هدومي هنا وانت موجود. وهو أول ما خلع
معظم هدومه قامت من على السرير. انت بتعمل ايه؟ عيب كده تقلع هدومك قدامي، انا بنت، انا هخرج بره اشوف اي اوضه تانية اغير فيها هدومي. جاسر، انا قلتلك انا جوزك يا ليلى، واقلع هدومي قدامك وانت تقلعي هدومك قدامي عادي. ليلى، لا، بابا كان منبه عليا ما اقلعش هدومي قدام حد. جاسر، بس انا جوزك عادي. ليلى، طب استنى، هخرج اتصل على بابا اساله ينفع اقلع هدومي قدامك عادي. جاسر، بلاش عبط بقى، انا صبرت كتير، تعالي انا هقلعك هدومك. وحاول يقلعها هدومها بالعافيه، ولما بدأ يعريها وهو كذلك، وحاول يشيلها عشان يحطها على السرير عشان يمارس حقوقه الطبيعية كزوج. ليلى صرخت وفضلت تعيط. انت بتعمل ايه فيا؟ ليه كده؟ ابعد عني. فضلت تصرخ وتصرخ بطريقة هستيرية. فقام وسابها، وهي قامت بسرعة من على السرير ولبست بعض هدومها مرة تانية وجريت على خارج الأوضة. جاسر، تعالي هنا، رايحة فين؟ ريح ظهره على السرير وفضل يقول لنفسه ايه الورطة اللي ورط نفسه فيها دي؟ ده باين انه هيبقى مرار طافح. جرت ليلى عبرة، لقت بسمة قاعدة في الصالة بتتفرج على التلفزيون. قعدت ليلى جنبها وهي خايفة وجسمها كله بيرتعش. بسمة بصت ليها، انت هتتفرجي معايا على التلفزيون؟ ليلى هزت راسها. بسمة، ما نمتيش ليه؟ ليلى، على فكرة يا بسمة، أخوكي ده قليل الأدب. بسمة بصت لها وقالت لها انت بتقولي ايه على أخويا؟ طب أنا هقول له. ليلى، قليل الأدب، خلعني. دخلت عليهم. انت بتعملي ايه هنا يا ليلى؟ مش مع جوزك في أوضتكم ليه؟ بسمة، ماما ليلى بتقول على أخويا قليل الأدب وإنه كان. قطعتها والدتها وزعقت لها وقالت انت ايه اللي مسهرك ومقعدك قدام التلفزيون لحد دلوقتي؟ ادخلي نامي يلا. ورجعت بصت لليلى، وليلى مرعوبة من اللي حصل ليها ومن زعيق والدة جاسر. والدة جاسر قالت لها وانتي ايه اللي مسيبك اوضتك ومقعدك هنا؟ اتفضلي على اوضتك، وبعدين اي حاجة تحصل في الأوضة دي او بينك وبين جوزك ما تتكلميش فيها مع حد، انتي فاهمة؟ يلا غوري على اوضتك. وندهت على جاسر، انت يا فالح يا اللي اسمك جاسر، سايب عروستك بره ليه وقاعد انت جوه تعمل ايه لوحدك؟ خرج جاسر ليها وهو الإحباط واللامبالاة مسيطرة عليه. جاسر، بايني كده أنا اتدبست في الجوازة العيلة دي، كل ما أحاول أقرب منها تصرخ وآخرتها جريت على بره وسابتني. أنت مش قادر على مفعوصة زي دي يا سيد الرجالة؟ جاسر، هي الحكاية عافية يا أمي. والدته والله اللي ما يجيش بالذوق يجي بالعافية. وبصت لليلى بصة خافت منها وشخطت فيها وقالت لها ادخلي مع جوزك يا بت واسمعي كلامه واعملي اللي يقولك عليه، بدل ما اديكي كف اكسر لك سنانك كلها. ليلى خافت وانكمشت في نفسها. انا عاوزه ارجع لبابا، هو مشي وسابني هنا ليه؟ انا خايفه. والدته هتشخط فيها وتضربها. جاسر حشها عنها وقال لها مش كده يا امي، مهما كان دي لسه عيله ومش ما تفهمش اي حاجه، واحده واحده عليها. ورجع بص الليلة وقال لها انت مش جعانة يا ليلى؟ تعالي ندخل ناكل مع بعض، في أكل حلو قوي جوه، جاتوه بالشوكولاتة. مش انت كنت عايزة الشوكولاتة؟ تعالي هناكل ونهيص جوه. ليلى، ماشي، بس من غير ما اخلع هدومي عشان انا مش بحب كده، والدتك لسه هتزعق. جاسر سبقها في الكلام، ماشي، بس تعالي جوه واحنا هنعمل اللي انت عاوزاه. وأخدها ودخل، ووالدته هتتجنن من اللي بيحصل. ودخلوا وفضل جاسر يأكلها وياكل ويقول ليها هي ايه في الأكل؟ تعرفي انت لو سمعتي كلامي وما زعلتنيش هجيبلك حاجات حلوة انت عاوزاها، وهجيبلك العروسة اللي انت طلبتيها. ليلى، بجد؟ جاسر، أيوة بجد، يلا بقى عشان ننام جنب بعض. ليلى، لا، أنا هنام على الأرض، أنا عاوزة أنام لوحدي. جاسر، كده هزعل منك ومش هجيب ليكي أي حاجة. ليلى، خلاص، وأنا مش عايزة أي حاجة، وبلاش تعمل معايا كده
وتحاول تقلعني هدومي عشان أنا بخاف منك لما بتعمل كده. جاسر حاول معاها بكل الطرق وأنواع المحايلة، ولكن ما جاش بفايدة. كل ما يقرب منها تصرخ وتعافر فيه وتفضل تعيط، تصعب عليه ويسيبها لحد ما تنام. ومع الصبح خبطت والدته عليه، خرج ليها. والدته: عملت ايه يا فالح؟ جاسر: ولا عملت ولا هبت، اهي طول الليل نايمة على زي ما انت شايفة كده، ووسع عليها عشان تبص. والدته: ما كنتش اعرف انك خيبة بالشكل ده انت مش قادر عليها يا ولا. جاسر: هو الموضوع مش عافية، انا مش عاوز اعقدها من الموضوع، انا عاوزها تفهم وتقتنع، بس الظاهر الموضوع مش سهل يا امي. والدته: سيبك من الكلام الفاضي ده، انت تدخل دلوقتي، وانا هروح احضر الفطار لحد ما اجهزه، تكون انت شلتها وحطيتها على السرير وخلصت عافية. ذوق مش هتفرق، دي مراتك يا خايب. دخل جاسر وقفل الباب وشال ليلى وحطها على السرير وبدأ في الأمر. لكنها بمجرد ما فتحت عينيها ولقيته فوقها من غير هدومه، وهي تحته بيشيل عنها هدوم، قامت مفزوعة وفضلت تصرخ ودخلت في حالة هستيرية من الصراخ والبكاء الغير طبيعي، وجريت منه وقعدت في ركن الأوضة وفضلت تعيط وتبصله نظرات رعب. وكان كل ما يحاول يقرب منها يزيد صرخها لغاية ما فقدت الوعي. حاول جاسر يفوقها، بس كانت في حالة انهيار عصبي، وشالها وراح بيها لأقرب مستشفى. وبعد ما الدكتور كشف عليها قال لجاسر: ولحد هنا أشوفكم بإذن الله الحلقة الجاية، وأترككم في رعاية الله وحفظه وأمنه.